مرحبا. مرحبتين، اهلا وسهلا. ايش قد تغار على المدام؟ يعني اكيد كل رجال وحبيبته يغار عليها، زوجته او حبيبته او خطيبته، اكيد غيرة الرجال اكثر من المراة. لانه غيرتها عليك مفرطة لو عادية؟ يعني فوق ما تتصورين، like واحد بالفيس يسوي لنا مشاكل. يعني تتابعك بالفيس؟ اكيد. احكي لنا عن هاي المشاكل بالفيس. يعني منو هاي، منين ضفتها، ليش ضفتها، ليش تجي تحط لك like ومن هاي السوالف. زين شلون تتعامل ويا غيرتها هاي؟ ما اكسر واجبر، مرات هيك مرات هيك، من يزيد عن حدها يعني مرات نتزاعل، بس مرات لا عادي يعني اتقبل الموضوع. زين اذا شفت ممثلة او فنانة بالتلفزيون وقلت لها هاي الممثلة حلوة، شو تسوي؟ لا تضحك بهاي الحالة، ما تدير بال. عادي ما تغير. اي بهاي لا عادي، اي شيء برا القطر عادي، بس بالقطر لا. تغير عليها من اطفالكم يعني اذا تهتم بيهم اكثر منك؟ مرات. عندك مشاكل؟ لا ما تصير، بس يعني مرات اضوج انا، يعني تهتم مثلا بالاطفال اكثر من عندي واضوج مرات. شكرا لك. ايش قد تغارين عليه؟ حيل كومة كلش هواية. تعرفين؟ اي لا شلون؟ يعني يقول بالفيس على كل تعليق هي تسوي مشكلة. تسوي دائما مشكلة مشكلتين كلش هواية، فشو هو قام من الاخير حضرني من الفيس، سويت مشكلة ورجعني. وبعدين قمت ما ادير بال، بس هم اظل بداخلي اقول هاي منو؟ هاي شنو؟ هاي منو؟ ليش؟ يعني. يعني اذا شفتيه كشخ وتعطر وطلع شو تسوي؟ اقول لها المن؟ يقول عيد متواعد. فاني اعرف يعني هو ما عنده شيء، فعادي ما ادير بال بالموضوع. ما ادري ليش مو صدق. عادي خلي لو صدق ما يخالف. عادي يعني اذا صدق زين لحد الان هو حاضر شلون فتح الحظر؟ لا فتح، بس شنو عركة من على 5 الفجر قعدت حتى يرجعني. هو غيرته مفرطة لو عادية؟ اي مثلا لا تلبسين هاي، ضمي هاي، لا تطلعين هيك، ما تروحين هيك مكان، فهي شوية يعني هم مرات اضوج، بس اقول عادي كل ولد هيك يعني عادي. يعني تاخذينها عادي. انا اضوج مرات يعني، بس شو اسوي يعني، ها هي مجبوره اتحمل. يعني تحبين هذا الطبع لو تريدين غيره؟ لا طبعا مش احسن. مش احسن يعني يبقى يغار. اي لا عشان غيره مفرطة. اي ما يخالف. شكرا لكم. مرحبا. مرحبتين. تغارين على زوجك؟ والله نوبات. يعني ايش قد غيره مفرطة لو عادي؟ لا عادي، يعني اذا شوفه يواوا على بنيه نوبات يعني. زين تفتشين بتليفونه؟ لا ابد. نهائيا؟ لا واثقة بي. زين انت تغار عليها؟ نعم اكيد اغار عليها. اذا شفتها انعجبت بممثل بالتلفزيون تغار؟ اكيد هي غار، بس مو توصل لحد يعني انه بعد ما اخليها تشوف الممثل او غيره، لا عادي يعني. زين غيرتك ممكن تصير مفرطة زايد عن حدها؟ لا مو كلش يعني، بس اكيد مرة رجال لازم تكون الغيرة متبادلة، يكون الحب عمود الحب متبادل. نعم اكيد نعم. شكرا لك. زين حضرتك اريد اسالك سؤال، اذا صارت غيرته مفرطة ما تحتمل، شلون تتعاملين وياه؟ والله يعني عادي، هو اكيد الرجال العراقي لازم يغار، يعني اعوفه شو اسوي له؟ يعني ممكن تؤدي الى مشاكل؟ لا لانه هو اكيد يحبني يعني اذا يغار علي. مرحبا. اهلا وسهلا، مرحبا بك. كيف تغارين على زوجك؟ بقد حبي له. كيف تحبيه؟ احبه كلش هواية اكيد. زين اذا شفتيه تعطر وكشخ وطلع، تشكين تغارين عليه؟ اغار بس ما اشك. تفتشين بموبايله؟ لا. نهائيا؟ ما يعني ماكو داعي افتش بموبايلي لان اعرف الرمز السري مالته، فعادي يعني ما عنده شيء. يعني عادي تفتحين موبايله وتشوفين المسجات؟ موبايله وافتح الفيسبوك مالته، يعني عادي ما بيناتنا شيء. التعليقات؟ حتى التعليقات. علقت له منا منا. تعاركين على تعليق؟ ايش قد تغار على زوجتك؟ وايد والله. يعني نسبة؟ كلش هواي. قول 1000%. 1,000,000%. أكثر ما تتصور. زين إذا انعجبت ممثل يعني بالتلفزيون تغار عليها؟ لا أنا غير وهي ممثل غير أكيد يعني. شنو رأيك؟ زوجها يعني. شنو رأيك بكلامك؟ هي شنو مو تضوج مرات؟ شلون يضوج؟ مرات يعني okay بس. احكي لي مرة من المرات شلون؟ يعني هو بس يقول يعني هذا حلو، يعني شنو بيه حلو؟ ليش هيك البنات يحبوه؟ مو حسب اشوف انا عادي مثلا ممثل اعتيادي يعني البنات كل شيء يحبوه. مثل هذا عمر يمكن مو اسمه؟ عمر اي بالمسلسل التركية. المسلسل التركية اي. يا عمر. عمر منو؟ حبل الايجار. حبل الايجار. اي ها انا اشوفها، شفتها من وراها، اشوفها عادي يعني. بس ما بديش محبوب. زين اريد اسالك، اذا كشخ وتعطر وراد يطلع، تغارين تحاولين؟ تدققين؟ المكان طبعا، حسب المكان. يعني هو مو مجرد انه لبس، يعني انه ها هي لازم غيره، لا، خاصة بهالعمر يعني مو غيره بأي مكان، لا طبعا. ثانيا لو ما عندي ثقة بيه يعني ما كان واحد يبقى يستمر. يعني okay، هو ثقه، انا اغار عليها صح يعني، بس هو لو ما انا واثق بيها بالاخير احنا عائلة واحده، زوجه يعني، زوجتي هي تعتبر، اكيد الثقة موجوده. زين، تفتشون موبايل بعضكم؟ لا، ما عندي مشكله، تعرف الرمز مالتي وانا اعرف رمز مالتها يعني. ما عندي انه افتش. تعليقات فيس، انستا؟ لا. اصدقائنا مشتركين يعني، فعادي يعني، ماكو شيء يختفي، ماكو شيء ابد يعني. ما عندنا وقت. ما عندنا وقت. مرحبا. مرحبا. ايش قد تغار على زوجتك؟ يعني الغيرة لها مقاييس أكيد، فما تبين إذا مو حالات تكون أو شيء. زين، هي ايش قد تغار عليك؟ واي. غيرتها مفرطة؟ كلش. شلون تتحكم بها؟ شلون تتعامل وياها؟ ولازم الرجال إنه يقدر عنده أكثر من طريقة إنه يمص غضب زوجته، لازم. زين، إذا شفتها إنه استفسرت عن أمر ما شكت به، شلون تبين لها إنه هي غلطانة؟ تهدئ من أعصابها وتبعد عنها الغيرة. يعني لازم إنه أخلي الموضوع يبرد، يلا فهمها، لأن بساعتها وبحرورتها ما راح تقدر لا هي تستجوب وياي ولا أنا. شكرا لك. ايش قد تغارين عليه؟ هواية، يعني ماكو مرة ما تغار على رجلها، خصوصا اذا تحبه. يعني غيرة مفرطة هو دا يقول، فعلا؟ اي مفرطة، اي. إذا شفتيه انعجب بممثلة بالتلفزيون أو مطربة تغارين؟ يعني بس مو يعني شيء له أهمية هواية. تفتشين بتليفونه؟ يعني. تكون مشكلة بسبب هذا الشيء؟ والله هي التليفونات تهجم بيوت، يعني ماكو حد ما صارت له مشكلة. تابعين تعليقات الفيس ولا؟ لا عادي هاي. شكرا لك. ايش قد تغارين على زوجك؟ عادي، غار هواي. غيرة مفرطة. يعني بس أنا عندي ثقة فيه يعني، بس أغار عليه يعني. تستفسرين هواية عن أموره؟ لا، عندي ثقة فيه يعني، ماكو داعي. إذا شفتيه كشخ وتعطر وراد يطلع تغارين، تشكين؟ يعني مو أشك، لا، بس عادي أغار، بس ما مو هواية لا درجة، بس عادي أغار. هو غيرته مفرطة؟ أيوة يغار. شلون تتعاملين وياه؟ عادي يعني، ماكو مشاكل. زين، انت تحبين هذا الطبع بيه لو تنصحينه يغير؟ اي لا، احب هذا الطبع. تحبين انه يغار عليك بزيادة؟ لا مو زيادة، بس هو يغار عليه، بس عادي، ما ضايجه من هذا الموضوع. شكرا لك. تعرف ال password مالتك مال الموبايل؟ طبعا، واحد يعرف password طبعا. ما أثق يعني. معروفين، كلها تعرف password ماله. تستفسرك عن امور يعني تشك بيها، مشاكل تصير بسبب الغيرة؟ لا عادي، ما طول الثقة موجودة ماكو اي مشاكل ان شاء الله. زين، اذا شافتك يعني تتابع مسلسل على مود ممثلة معينة مثلا، او قلت هاي الممثلة حلوة، شو تسوي، تغار؟ طبعا تغار. تغير القناة؟ طبعا تقلبه، مو بس تحرق التلفزيون. شلون تتعامل ويا هيك غيره؟ عادي، هو الثقة موجود، ما طول الثقة موجودة يعني. صح هي الغيرة الهواية مو حلو، تصير مشاكل، بس ان شاء الله ماكو مشاكل، موجودة الثقة. مرحبا. مرحبتين يا سلام. ايش قد تغار على المدام؟ هواي. يعني نسبة؟ هي هواية، هي متغارة هواية. غيرتها مفرطة لو عادية؟ لا، هو اثنيناتنا غيرتنا عادية، حيث لا هي قليلة ولا هي هواية. واجهتكم مشكلة بسبب الغيرة؟ وهي الحياة إذا ما بيها غيرة هم حلوة تصير. طبعا هي من حل الحياة الزوجية، مو صحيح؟ بس احكي لنا مشكلة مثلا بسبب الغيرة صارت. والله ما تخطرني السبالي، بس هي اقول لك مثل الاكل بدون بهارات، يعني لازم الحياة بها غيرة. أكيد. شكرا لك. ما تتذكرين موقف عن الغيرة؟ حاليا لا والله، مو ببالي اي موقف. اذا انعجب ممثلة تركية او يعني تبي التلفزيون. عادي، فشي طبيعي. كشخ وتعطر وراد يطلع، ما تغارين؟ لا. تسألي وراي؟ اسأله سؤال عادي، بس يعني صايرة يعني كلش طبيعي. شلون تتحكمين بغيرته اذا زادت عن حد؟ ما انطي الموضوع اكبر من حجمه، يعني احاول يعني بقدر الامكان اهدئ الموقف، احكي حكي ما يثير اكثر يعني. اقول لها في شيء يعني يكون اوضح له الموقف اذا كان مو واضح بالنسبة له. تفتشين موبايله؟ لا والله، الجهال اكثر من عندي يفتشون، يعني ما اتذكر، لازم موبايله صار فترة كبيره. عنده فيسبوك؟ اكيد، ومنو ما عنده فيسبوك؟ تابعين تعليقاته؟ اي طبعا اي. مرحبا. هلا حبيبتي. ايش قد تغارين على زوجك؟ والله اغار عليه، بس يعني شلون، يعني بحدود، يعني مو غيره القاتله، يعني لا بالعكس، يعني شلون يعني عندي ثقة يعني بنفسي وبي. زين هو؟ اي تفضلي تفضلي. زين هو يغار عليك يعني ايش قد؟ اكيد اكيد يغار، بس يعني هم مثلي، يعني بحدود، يعني العقل، مو هذيك الغيرة اللي يعني تكره الواحد بالله. اذا شاف ممثلة بالتلفزيون وانعجب بيها تغارين لو عادي؟ لا بالعكس، لا يعني انا اقول له انه هاي حلوة اشوفها، لا يعني شيء عادي طبيعي. بخصوص ال social media، مواقع التواصل، يعني انا عندي ثقة بيه كلش هواية. ما تتابعين تعليقاته؟ لا لا ابد، هو شاهد. نهائيا؟ نهائيا. صارت لكم مشكلة بيوم بسبب الغيرة؟ لا بصراحة ماكو مشكلة، يعني بجي متزوجين، يعني عندنا طفل صغيروني، ما صار سنة ونص تقريبا، ما صارت يعني هيك حاله، يعني طبيعي. بالفيسبوك عادي يتبعوش وراي، يعني شيء طبيعي، بس ما صارت يعني انه مشكلة او شيء يعني بخصوص الغيرة، يعني كل شيء بالمعقول، يعني حلو. زين شلون تقيم غيرتها عليك؟ يعني مفرطة لو عادية؟ والله هي ماكو غيره عادية عند المراة، كلهم مفرطة عندهن، يعني هاي بصراحة، يعني وخاصة المراة الشرقية، يعني وبالمثل للرجل الشرقي هم يعني غيرته تكون ضلوع. اي يعني هي بصورة عامة قلت لك، يعني البنية غيرتها يعني اكثر من الرجال، لانه كل يعني دور ورا، واذا بنيه شافت وما ادري شنو يعني، بس احنا بيناتنا بصراحة يعني عادي، قلب بالتليفون، يعني واحد يعرف password الله، هاي شيء طبيعي يعني.